وبرضه هشغلكم على الايه، على السنسورات برضه بتاع اللي هو البروكسيمتي والحشره اللي احنا شرحناها، عشان برضه ده مهم يعني، بنحاول نلم شويه حاجات من الموجوده. الكته دي يعني هي كويسه، فيها حاجات كتير حلوه ايه هتفيدنا. تمام، انت بدات تمام. يعني مثلا عندك هنا ايه، في مقاومه متغيره، الجزء ده مثلا ده كده جزء المقاومات المتغيره. تمام كده، انت عندك ثلاث انواع من المقاومات، في مقاومه متغيره بنغيرها بالطريقه دي. تمام كده، ممكن نجربها النهارده كده، ندي برده عليها كده جهد ونشوفها. تمام اهو اللي هو سلايد، يعني على السلايد، وفي مقاومه بنغيرها بالطريقه دي كده، ماشي كده، مقاومه متغيره. دول التلات انواع اللي عندنا، دول هم دول نفس النوع، بس الماده اللي هو من جوه نفسها هي اللي ايه اللي متغيره، اللي معمول منها ايه المقاومه. هنا مثلا الجزء بتاعها ده التغذيه بتاعتك، يعني كده دي تديك سالب 5 لو انت محتاج سالب 5، ده الصفر بتاع الجراوند بتاعك موجب 5. تمام كده، ده برده صفر بتاعك. والاثنين دول خد بالك ممكن تستخدمهم كتلسكوب، لو انت عايز تعرض حاجه هنا، تاخد قرايه سنسور ولا حاجه وعايز تعرضها على التلسكوب بتاعك، تاخده من هنا. يعني دي ما يعتبر شان 1 وشان 2 مثلا. تمام، اهي ده ال 12 سالب 12، ده الصفر، ده الايه اللي هو الايه الموجب 12، يعني بتديك 5 و12 فولت. ماشي، اهي هنا مثلا عندك ايه امبليفاير، ماشي، اثنين امبليفاير، اثنين دول زي بعض، الانبوت والاوت بتاعك انت بتظبط قيمه الجيم بتاعتك. تمام كده، ونسبه الجين اللي انت هتاخدها والاوفست بتاعك بتظبطه زي ما نشتغل عليها، يعني لو انت عايز تعمل ايه تكبير للاشاره بتاعتك. دي برضو كلها انواع امبليفاير. يعني مثلا هنا ايه الحاجات دي بس كده، هنا مثلا ده ايه بفره، نوع من انواع الامبليفاير، اثنين دول، ده اللي انت بتدخله بيخرج هنا، الانبوت هو الايه الاوت، بس هي القصه كلها لو بيعز الايه الانبوت على الاوت، عشان لو في اي لود مثلا محطوط في الاوت ما ياثرش على الاشاره بتاع الايه الانبوت. عندك ده انفرتنج مثلا، بياخد الاشاره بيعكسها، يعني انت بتدخل لها مثلا اشاره مثلا ايه بالموجب بتطلع لك هنا بالسالب. تمام، ايوه هنا مثلا ده امبليفاير بيكبر الاشاره بقيمه جيم 100، يعني قيمه الجيم بتاعته ثابته 100 ايه 100 ايه قيمه الجيم 100 ايه قيمه، يعني القيمه بتاعته 100 يعني. ده الكومباريتور مثلا، ده بيقارن بين حاجتين، لو قيمه المقارنه بتاعت الايه اكبر من البي طلع لك هنا ايه الباور سبلاي اللي انت مغذي بيه، لو قيمه المقارنه بتاع الايه البي اكبر من بتاع الايه طلع لك سالب الباور سبلاي. ماشي كده، ده ايه كومبارتور، انا هنبقى نتكلم عليها ونشوف ايه القيمه بتاعتها. ده سويتش. تمام كده، لما بتدي انبوت هنا بيطلع لك هنا كده، يعني بالظبط كانك انت بتضغط انت على السويتش، الفكره هنا بتاع الالكترون اللي هو الالكترونيك سويتش ده، اللي انت لما بتدي اشاره هنا بيقفل السويتش ده. تمام، يعني سويتش الكتروني بيقفل بشاره كهربي. ده مثلا باور امبليفاير لو انت عايز تكبر الاشاره بتاعتك برده. تمام، ده لاتش لو احنا برده استخدمناه، ده فيرتك زي ما قلنا، ده مثلا كرر امبليفاير بيحول القيمه بتاعتك او بيعمل تكبير لقيمه الايه التيار بتاعك، ده سامنج امبليفاير. تمام كده، يعني بيجمع اشارتين او ثلاث اشارات، ممكن الاي والبي والسي خارج بتاع مجموعه التيارات. ده بيحول من الفولت للتيار، لو دخله فولت بيطلع لك تيار، ده بيحول من التيار للفولت. ماشي كده، هنا ده مثلا بيحول من الفولت للفريكوانسي، ده بيحول من الفريكوانسي الايه لفولت، بيرجع كام تاني. عندك دول انسترومنتيشن امبليفاير. تمام كده، بيدخلوا اشارتين وهو بيطرح القيمه بتاعتك دي. ده نفس القصه برضه اللي هو الديفرنشال امبليفاير، بيطرح لك برضه قيمتين اللي هو الاي من البي، ويطلع لك الفرق ما بينهم هنا كده. ده اي سي امبليفاير بيكبر لك برضه الاشاره بتاعتك، بس الاي سي ماشي كده، اه لو جيم برضه 10 واي و1000 و100. ده لو باس فلتر، لو انت مثلا عندك اشاره عايز تعدي مثلا اللي هو الترددات القليله وتشيل الترددات الكبيره. تمام، اه ده انتجريتد بيكمل الاشاره بتاعتك، ده بيفاضل الاشاره بتاعتك. ده مثلا ايه تاني عندك، مثلا فول ويف ريكتفاير بيحول لك مثلا اشاره من الاي سي للدي سي، ده ريكتفاير. ده مثلا فلتر الاشاره الاي سي، يعني مثلا ده كده 400 كيلو هرتز تلسكوب، ده بيطلع اشاره اي سي، لو انت عايز تاخد اي سي بيديك اي سي، يعني ده بيطلع لك دي سي واي سي. هنا بقى لو انت عايز تعمل فلتر للاي سي بتاعتك، ودايما بنعمل كده عشان الاشاره تبقى مظبوطه، يعني بنعديها على الفلتر ده الاول، يعني ناخد الاشاره دي ندخلها هنا وبعد كده ناخد الخارج من هنا لو انت عايز تاخد اي سي. يعني ده بالنسبه لايه للحاجات اللي موجوده هنا. مثلا ايه تاني، مثلا هنا مثلا عندك اوت ستون بريدج هنشرحها النهارده. تمام كده، ونشتغل عليه نشوف بقى ازاي بنحسب قيمه المقاومه المجهوله مثلا لو عايز احسبها، او الفولت كمان بتاع الايه الاشاره بتاعتك لو عايز اعرفها. ده مثلا كل ده سنسور، سنسور لدرجه الحراره. تمام كده، اهو اللي هو الار تي دي واللي هو البي تي 100 والثرموستات والسير المقابل، كل ده ايه موجود هنا، وان شاء الله يعني نحاول نشتغل عليهم. ماشي كده، الجزء بتاع الايه اللي هو الثرموستات او درجه الحراره بتاعتنا السنسور، ده ال في دي تي. تمام كده، هنحاول برضه نشتغل عليه بعد كده ان شاء الله. تمام، لان انتوا خدتوه مع الدكتور ايه محمد، ايه ان شاء الله ايه هنشرحه ونشوفه عمل، يعني عشان ده شغال. وهنتكلم برضو هنا ايه على السترين جيج برضو، اللي هو يبقى عندك شرط بتقيس الوزن، دي كده بتقيس الوزن، بتشوف لك الوزن الموجود عندك، هنشوف بقى فعلا لما بنغير في دي كده كان في وزن عليها، هتغير معانا في الفولت ولا لا، الخارج بتاعها يعني اللي هو يبقى ايه جاي من هنا، هنشوف الكلام ده كله. ايه تاني هنا مثلا، مثلا عندك هو موتور بتشغله ويبدا بقى يغير لك، ده مثلا اللي هو الانكودر بيبدا يغير لك معاك فيديك السرعه بتاعتك، وده التاكو، يعني انت عندك نوع نوعين، اهو الانكودر بيقيس السرعه وده بيقيس برضو التاكو بس عن طريق الايه الفولت. ايه تاني برضو هنا، ده مثلا هو ايه مالتي ميتر اهو، بيعرض لك القيمه بتاعتك عن طريق اللي هو المؤشر. ماشي كده، هنستخدم ايه هنشتغل على ده، بيبقى له اشارتين اهو، الاشاره اللي هو بتوصل السالب بالصفر وبتاخد داخل الاشاره بتاعتك على الموجب، بيبدا يقيس قدام. دي كاونتر وايه وتايمر مش هتحتاجوهم دول.
هنا مثلا ده ريلي ممكن يدي عليه جهد ويدينا اشاره هنا مثلا ده مثلا اللي هو السولونويد سولونويد فالف انت ممكن تدي عليه اشاره او تدي له اشاره مثلا فيبدا يغير لك الاشاره بتاعتك دي تمام اهو انا بشغله لكم برده ياخد اشاره فيبدا يفتح ويقفل تمام مثلا ده بزر لما تدي عليه اشاره يديك صوت تمام كده ده اللي هو السبيكر بتاعك ده مايكروفون ده التراسونيك اللي هو ريسيفر وترانسميتر تمام اهو ده اللي هو الهيومن سنسور ممكن برده نشتغل عليه فده يعني ايه معظم الحاجات الموجوده على الكيت هنحاول نشوف ايه الحاجات المهمه اللي فيها ولو حاجات شغاله نشتغل عليها ان شاء الله تمام فتعالى كده مثلا قبل ما نبدا في الويد ستون بريدج تعالى ناخد حاجه بسيطه برده عشان تبقى فاهم الكيت ايه بيشتغل ازاي اول حاجه هنعمل حاجتين اتنين النهارده اول حاجه هنستخدم بس المقاومه المتغيره دي نشوف المقاومه المتغيره دي وازاي بتغير معانا عن طريق اللي هو الميتر ونعمل ايه ونعمل اوفست نظبط الاوفست بتاع الامبليفاير ازاي يظبط الاوفست بتاع الامبليفاير بتاعك لانك انت المفروض لما تيجي تستخدم الامبليفاير تدي له اشاره هنا تمام كده يبقى في نسبه ايرور او اوفست عندك بيطلع هنا اشاره مختلفه فاول حاجه قبل ما تدخل الاشاره هنا لازم الاول تبقى دخل صفر هنا عشان تطلع لك هنا صفر تظبط الاوفست بتاعك ده هنشوف هيحصل ده ازاي فتعالى بس الاول نتكلم عن المقاومه المتغيره بسرعه كده انت دلوقتي عندك مقاومه قيمتها مثلا اقول لك 10 كيلو اوم مثلا وانت مثلا مغذيها وليكن ب 5 فولت وادي الجراوند بتاعك اللي هو الصفر بتاعك او الارضي فلو جيت جبت الافو وقست الجهد على المقاومه ده هتلاقيه 5 فولت لانك هي مقاومه 10 كيلو وانت طبقت عليها 5 فولت طب ايه بقى رايك لو انا عايز اغير في قيمه الفولت اللي مطبق عليها ده قال لك لو انت جبت هنا مقاومه متغيره هتغير في قيمه الفولت بتاعك ازاي؟ قال لك اهو المقاومه دي بتغير معاك من صفر لحد 10 كيلو اهو تعرف تغير فيها من ايه؟ من صفر لحد 10 كيلو حسب لفك للبكره بتاعتك دي تمام كده؟ اهو زي ما احنا قلنا هناك فانت هنا بقى بدل ما كنت بتطلع 5 فولت لا انت دلوقتي تطلع من صفر لحد كام؟ 5 حسب قيمه المقاومه. فايه اللي بيحصل يا معلم؟ دلوقتي او عشان دي تبقى واضحه شويه خليها كده بالطريقه دي كده. لو انت لفيت البكره دي طلعتها لفوق كده وجبتها عند اعلى قيمه كده لما تيجي تقيس انت بتقيس هنا اهو لو انت جايب الافو انت بتقيس الحته دي. قيمه المقاومه انت خدتها مع الارضي. فلو انت جايب كده انت كده واخد الايه ال 10 كيلو كلهم فيديك ال 5 فولت كلهم. طب بقى ده تتنزل بقى في دي كده وجبتها هنا كده فانت هنا فعليا انت هنا بتقيس ايه؟ صفر مفيش اصلا مقاومه فانت بتقيس صفر ايه؟ فولت بالنسبه للارضي ماشي كده؟ بس واحد ايه يقول لك طب ما كده يحصل شورت لا انت كده ما قلتش المقاومه خدتها صفر المقاومه اوريدي لسه 10 كيلو زي ما هي انت بس خدت الجزء ده بس منها اللي هو الايه؟ الصفر بتاعك تمام؟ ممكن بقى تبقى المقاومه دي 10 كيلو ممكن 100 كيلو حسب النوع اللي بقى انت ايه هتشتغل عليها ممكن تكون بتغير بالطريقه دي انت تلفها كده تمام ممكن تكون بتغير بالايه سلايد بالطريقه دي تمام فتعالى اما نجرب دي كده نطبق 5 فولت ونقعد نغير فيها كده ونشوف فعلا هيدينا قيمه الايه المقاومه ولا لا بصوا معايا اهي التلات اطراف بتوع المقاومه تمام كده تعمل ايه ما نشتغل مثلا على دي كده اول حاجه انا محتاج اغذيها الاول بكام ب 5 فولت فادي الطرف اهو واغذي ب 5 فولت ادي اول اشاره اهي تمام كده اهو بحاول ارسم دي تاني حاجه هناخد الطرف الثالث هنوصله بالايه؟ بالصفر. يعني كده 5 والايه؟ والارض بتاعه. فاضل مين بقى؟ الطرف اللي في النص بقى عنده اللي انا المفروض عايز ايه؟ اقيسه. هعمل ايه بقى؟ هاخد الطرف ده، خليه لون مختلف. هاخد الطرف ده اهو. تمام كده؟ هدخله على مين؟ على اللي هو الميتر بتاعي عشان يقيسه لي. المفروض ده قبل ما تقيس يبقى ايه؟ قال معاك صفر اهو. لو مش قال معاك صفر ومتحرك معاك بتظبطه من هنا. تمام كده اهو يعني انت ممكن اجربها لكم ابينها لكم الحته دي اهي تعالى بس الف لك شويه اهو بص هو كده مش جايب صفر اعمل ايه بقى قبل ما اقيس اصلا عليه اي حاجه الف في دي كده بيدي كده عادي اهو لحد ما اجيب بقى كام على الصفر اه عشان ما يبقاش في اي اوفست عندي ده بالنسبه للاوفست بتاع الايه الميتر بتاعته اهي كده مظبوطه شويه وتبدا تاخد الشاره بتاعت دي تعالى ده هنا كده اهو هنا ما قال معايا كام دلوقتي 4 فولت ماشي كده اه لو غيرت بقى في دي كده هيغير معايا تعال نزود كده تقريبا جايب ال 5 فولت بتوعك كلهم ماشي كده اهو دي اقصى حاجه ليك لو لفيت هنا ويبدا ايه يغير هنا 2 فولت اهو ماشي كده لحد ما يديك الايه الصفر بتاعتك فاهم يا جماعه فبتقعد تغير لحد ما تاخد القيمه بايه بتاعتك نفس الكلام هنا نفس الكلام هنا يعني انت مثلا لو جربنا الكلام ده هنا هغذي هنا مثلا 5 اهو واغذي الارض هنا واخد الاشاره بتاعتي منين؟ من هنا تمام كده وابدا اغير بقى بص كده اهو هيبدا يغير معاك لحد ال 5 فولت اهو اقصى حاجه تمام كده هنا يديك الايه الصفر في النص بقى يديك مثلا 2.5 وهكذا فاهمين يا جماعه الفكره اهو فانت بتغير في قيمه المقاومه بس بيديك هنا تغير في الايه في الفولت عشان انت غذيت فولت ماشي بس
دي مثلا ايه بالنسبه للمقاومه المتغيره اللي انت ممكن تستخدمه. ممكن على فكره استخدمك ايه بقى، ده سنسور اصلا، يعني احنا ممكن نوظفه كسنسور. ازاي؟ بدل ما انا بلف انا بايدي دي اللفه دي، ممكن يبقى ايه حاجه هي اللي بتحرك الكلام ده، مثلا الموتور او حاجه بتشتغل بتحرك ده، وهو الحركه دي بيعوضها لك ايه كفولت. فانت بتعرف بقى وضع المكان بتاعك فين او البوزيشن بتاع ايه الحاجه دي. ماشي معايا؟ ادي ايه اول تجربه. نشوف بقى ازاي بنظبط الافصل بتاع الابو فلان اللي هنحتاج ده النهارده. هنعمل ايه يا معلم؟ اول حاجه هنستخدم الديفرنشال امبليفاير. الديفرنشال امبليفاير دي طريقه برده تظبط بيها الافصل بتاعك. هتعمل ايه؟ هتوصل هنا، المفروض ده بياخد فرق الاشارتين دول ويطلعه منها. انا هعمل ايه؟ هدخل الفرق بتاعك ايه؟ صفر. هاخد الاشارتين دول يبقى ايه؟ صفر اهو، تمام كده؟ فالمفروض الخارجيه يبقى صفر. هناخد بقى الاشاره من هنا من ده، وممكن تعمل ده هنا او هنا، الاثنين صح. تاخد ده وتعيده على مين؟ على الاميتر بتاعك، على قصدي تدخله هنا في الاول اهو، اهو الاشاره بتاعتك. وبعد كده تاخد الخرج توديه على مين؟ الاميتر بتاعك. بص بقى يا معلم معايا كده اهو، انا كده جايب الجيم بتاعي بواحد اهو، وانا مخليه الجيم بتاع النسبه بتاعته. انت ممكن تاخد نسبه من الجيم، يعني انا ممكن جايبه على واحد ممكن اخليها مثلا نص، يبقى انا كده الجيم بتاعي بنص. انما لما اجيبه على واحد يبقى الكمان انت بتاخد هنا، هي اللي بتبقى هنا. ماشي؟ ده الاوفست بتاعك اهو. هنا الاوفست بتاعك بكام؟ بصفر. لو انت بقى نقلت على 10 القيمه بتاعتك كبرت معاك اهي، تمام اهو. هتعمل ايه؟ المفروض اصلا ما يبقاش في جيم لان هو مدخل صفر، تمام؟ يبقى اعمل ايه بقى؟ تبدا تغير في الاوفست ده لحد ما تخليه صفر. اه ده كده كان في اوفست كبير اهو، انا ايه؟ لغيته. لو جبتها على 100 على دي على 100، جبتها على 10 مفيش اي حاجه، ويبقى على 10 وعلى 100 وعلى ايه؟ وعلى 1 مفيش اي اوفست عنده، لان الطبيعي ما يبقاش اصلا في اشاره لان مدخل صفر، فالتكبير هيبقى بايه؟ بصفر. دي الطريقه اللي احنا بنظبط بيها الايه؟ الاوفست، تمام؟ ماشي؟ ده بالنسبه لايه؟ الاثنين دول. تعالى بقى ندخل بقى على الويت ستون بيج بقى، دي اللي هي مهمه بقى، عايزين ايه؟ نشوفها النهارده. ايه بقى الويت ستون بيج دي؟ بتعمل ايه؟ ده سياده البيج دي وظيفتها ايه؟ وظيفتها ان انا اعرف قيمه مقاومه مجهوله. يعني مثلا دلوقتي انا عندي قيمه مقاومه ايه؟ واحد ار 1 وار 2 وار 3، والار اكس دي انا ما اعرفهاش. تمام كده؟ وعندي باور سبلاي يبقى غزل بيه 5 فولت مثلا. عشان ده اللي موجود عندي في الكتاب، او 12 ممكن تاخد 5 او 12، تمام؟ اهو. قال لك ايه بقى الويت ستون بريدج؟ دي لها اثبات. المهم الخلاصه في الاخر بتلعب بايه؟ اللي انت عندك هنا لو انت جبت الجهد هنا، تمام كده؟ الفي اوت هنا خليتها بصفر. ازاي بقى اعملها دي؟ عن طريق المقاومه المتغيره، تقعد تغير فيها لحد ما يقرا الاف هنا عندك صفر. لما تقرا صفر هنا قال لك الار 1 على ار 2 هيساوي ار اكس، قصدي ار 3 على ار ايه؟ اكس. فانت دلوقتي عايز الار اكس هتساوي كام؟ هتساوي هتبقى ار 2 على ار 1 مضروبه فين؟ في الار 3 بتاعتك دي. فانت اوريدي ار 1 وار 2 وار 1 دي انت عارفهم، قيمهم معروفه، وار 3 دي اوريدي مقاومه متغيره انت بتقعد تلف فيها لحد ما تخلي الفي اوت بصفر، وتقيسها تشوفها بكام؟ فانت عارف دي، لو ضربت ده ضرب بعض هتجيب مين؟ الار اكس بتاعتك اللي هو المقاومه المجهوله بتاعتك، ماشي كده؟ فده اللي احنا عايزين نعمله دلوقتي، عايزين نحسب المقاومه المجهوله بتاعتنا دي، تمام؟ بالتجربه دي. ازاي بقى نعمل الكلام ده؟ ادي التجربه بتاعتنا ايه؟ وادي التوصيله بتاعتها. واحده واحده بقى كده. اول حاجه نظبط الاوفست اللي احنا ظبطناه خلاص. هنعمل ايه؟ هنبدا ناخد الاشاره بتاعتنا دي اللي هي الايه؟ تمام كده؟ من الويتستون بريدج اهي، اهي بص عشان تبقى فاهم. دي الار اكس اللي انا عايز اجيبها. ماشي كده؟ اهي. ودي اللي هو الايه؟ المقاومه اللي هو الثابته بتاعتي اللي هي 12 ايه؟ كيلو ام، دي بتاع ار 1 مثلا. وار 2 لسه هنحسبها دلوقتي. ماشي كده؟ اهو. وعندك اللي هو الايه؟ الار 3 اللي هو الار 3 دي اللي هي دي اللي هي المقاومه المتغيره انت بتغير فيها بقى، والار ايه اكس اللي انا عايز ايه احسبها، تمام؟ فنعمل ايه؟ هناخد الار اكس دي تمام كده، المقاومه المتغيره بتاعتي دي كده، ادخلها على مين؟ على الديفرنشال امبليفاير اللي هو الايه؟ ماشي كده؟ واخد اللي هو الدي دي تمام كده، اغذيها ب 5 فولت التغذيه بتاعتي اللي احنا قلنا عليها، تمام؟ واخد دي كده اللي هي السي بتاعتي تمام كده، اوديها على مين؟ على البي اللي هو السالب بتاعه، ماشي كده؟ ده بالنسبه لايه؟ للتوصيل. وهنيجي ناخد الخارج ده اهو، نوديه على مين؟ على الامبليفاير اللي احنا ظبطين الاوفست بتاعه. وبعد كده ناخد الاشاره بتاعتنا دي كده نوديها مين؟ على اللي هو الايه؟ الفولت بتاعي، عشان اقرر قيمه الفولت بتاعتي. واحده واحده بقى هنعمل ايه؟ انا هنا بقى هقعد اغير في المقاومه المتغيره الار ايه الار 3 لحد ما اخلي هنا الاوتبوت بصفر. لما يبقى الاوتبوت هنا بصفر يبقى انا كده عملت ايه؟ اقرا بقى قيمه الار اي دي وابدا احسب القانون بتاعي.
مش كده؟ هنعمل ايه؟ هنبدا نلف دي كده لحد ما تخلي المقاومه بتاعتي. ماشي. نقعد نلف كده، احنا كل شغلنا هنا كده، هلف هنا لحد ما اخلي الايه؟ الفولت نفسه صفر. اهي. واحدة واحدة بقى كده. بس كده بقى بايه؟ بصفر. اقرا بقى القيمة دي، ازاي بقى اقرا بقى؟ قرب لي بقى كده عشان تفهم هتتقل ازاي؟ بص دلوقتي اريا كام هنا؟ اريا 9. تمام كده؟ اهي، قيمة الكوع بتاعتها 9. 9، طب هي 9 دي بقى تكتبها ازاي؟ بتكتب سيادتك اهو 9. دي كده ار 3 اهي. هتبقى 9. 9 بس؟ لا. بتسعة وتشوف الشرطة اللي عندها اللي هي كام؟ 10. يبقى تكتبها كده 9 و10 كده، يبقى 910 ايه؟ اوم. دي قيمة المقاومة بتاعتك، فهمت تتقل ازاي؟ اهو. بتشوف الرقم اللي ظاهر قدامك ده وتكتبه، وتشوف المؤشر الرقم اللي قصادها كام؟ تكتبه جنبها. هي ده قيمة المقاومة بتاعتك اللي هي 910 اوم. تمام؟ ماشي معاها؟ اللي هي قيمة المقاومة اللي خليت لي الايه؟ الاوت بتاعي بكام؟ بصفر. ماشي كده؟ يبقى دي الار ايه؟ 3 بتاعتي. طب ار 2 وار 1 بقى بكام؟ قال لك القيمه اللي انت قريتها دي، تمام كده؟ اهي اللي هي ار 3 دي، تمام كده؟ هتضربها في 10، اللي هو القيمه اللي انت قريتها دي هتضربها في 10 عشان تجيب ار 3، يعني دي كده تقوم تنضرب تاني في 10 اهو، هيديك 900 وايه؟ اهو و1000، يعني ممكن مثلا نقول ايه؟ 900 ايه؟ او 9 كيلو، ماشي، لو احنا قربناها مثلا، لو كنت 9000 اللي هي ايه؟ اقول لكم ايه؟ 9 كيلو، ماشي كده؟ اهي دي قيمه الايه؟ المقاومه بتاعتي. طب قيمه الار 1 قال لك كام؟ قال لك ال 10 كيلو بتاعتك اطرحها من كام؟ من الار 3 اللي انت حسبتها، ماشي كده؟ او يبقى انت اول حاجه القرايه اللي انت طلعتها دي تضربها في 10، جبت الار ايه؟ 3. بعد كده تطرح الار اللي هو الار 1 ده عشان تحسبها، لان انا عايز اعرفها دي، اضرب ايه؟ 10 ناقص القيمه دي ناقص 9 هيديني كام؟ 1 كيلو اهو. يبقى انا كده جبت ار 3 وار 1، فاضل مين؟ ار 2. طب ار 2 بكام؟ قال لك ار 2 اصلا ب 12 كيلو، هو مثبت تاني، ماشي كده؟ تمام كده؟ يبقى انا كده ار 1 وار 2 وار 3 اوريدي معايا. فاضل مين بقى؟ اعوض بقى في القانون ده. ار 2 بكام؟ ب 12، ماشي كده؟ وار 1 بكام؟ ب 10، وار 3 بكام؟ اللي انا حسبتها ب 9. تمام كده؟ هتحسب دول بقى هيطلع لك قيمه المقاومه بتاعتك اللي هي الار ايه؟ اكس بتاعتك. هي ار 1 ب 10 ولا المفروض انها ب 1 كيلو؟ انا عوضتها ب 10؟ لا دي 1 كيلو، معلش دي 1 كيلو، ماشي كده؟ اهي تضربها بقى وتحسب ايه؟ قيمه المقاومه بتاعتك، ماشي كده معاها؟ اهو. يبقى انت بتعرف قيمه المقاومه اللي هي الار 3 اللي خلت لك اللي هو الاوت بزيرو تضربها في 10. بعد كده تطرحها من ايه؟ من 1000 من 10 كيلو عشان تجيب ار 1. تمام. تمام؟ بعد كده دي لو انت اصلا لو انت عارف ار 1 ودي ثابته عندك خلاص بتعوض بيها على طول، هي بس احنا بنعملها كده عشان نحسبها من هنا. تمام. على حساب الكته بتاعتك. وبعد كده نحسب ايه؟ ار الار اكس بتاعتك، وار 2 اوريدي احنا عارفينها ب 12 كيلو مثبتها. احنا ليه طرحناها من 10 كيلو؟ ما عشان هو هنا مستخدم المقاومه بتاعتك دي، جزء المقاومه بتاعتك دي كلها 10 كيلو. تمام. فانت بتطرحها عشان تجيب قيمه الار 1 بس. تمام. تمام؟ ما انا بقول لك انت هنا لو في المثال ده انا عارف ار 1 وار 2 انا بس اعرف ار 3 اللي هتخليها صفر واعوض على طول. انما انا بتكلم على الكته هنا، وانا في الكته عامل ايه؟ مستخدم دي ليه؟ عشان يعرف بس قيمه اللي هو الاوبت اللي هيخليه صفر، ويحسب بقى بعد كده فين ار اكس اللي هي تحدي والار كلها ار 1 بكام. تمام. ماشي؟ ده بالنسبه لايه؟ للاوتو ستيم بي بريدج. وبرده على فكره انت ممكن تستخدمها وظيفه ثانيه، ممكن اعرف من خلالها مثلا، يعني مثلا عندي في تجربه مثلا اهي. طيب دلوقتي احنا كنا اوريدي عارفين الجهد ده اللي انا مغذي بيه اللي هم 5 فولت اللي انا طبقته. قال لك انت ممكن تستخدم الاوتو ستيم بريدج اللي انت تعرف قيمه الجهد اللي انت مغذيه قد ايه، هو يبقى المجهول عندك. او عن طريق القانون ده اللي انت دلوقتي تطبقه على مقاومه متغيره ار اكس اللي هو الار بتاعتك انت هتغير فيها دي انت عايز اتعوض، والار تي انت اوريدي عارفها، تمام كده؟ وانت اوريدي مغذي بجهد انت عارفه هنا الاستاندر، تمام كده؟ اه. فقال لك اهو لو انت عوضت في الار تي اللي هي المقاومه الكليه اللي عندك على الار الكليه اللي هي المقاومه دي اللي انت هتغير فيها في المقاومه المتغيره وضربتها في قيمه الاستاندر فولت اللي انت حاسبه هيديك قيمه الايه؟ اللي هو الار ايه؟ فولتج ايه اللي انت ايه مطبقه. ممكن نعمل التجربه دي اهي. تعالى نوصلها مع بعض كده وننفذها. كل بس اللي هيتغير اللي احنا هنا بدل ما كنا بنجيب التغذيه دايركت الخمسه نطبقها على الوتر ستون بريدج، لا هنجيبها من مقاومه متغيره عشان اغير انا قيمه الجهد اللي انا اصلا عايز اعرفها. تمام؟ فاعمل ايه؟ هاخد ده كده اهو، لو خدت بالك هاخد ده كده هوصله هنا كده. طب هيجي منين؟ هيجي من المقاومه المتغيره مش هيجي من 5 فولت. وابدا بقى اطبق انا على المقاومه المتغيره دي بقى الايه؟ الجهد بتاعها الجراوند اهو عشان اشغلها. تمام. والايه؟ والخمسه فولت بتوعي.
ما طبقت على الايه الخمسة فولت والايه والجراوند، وهمسك الافو هجيب بقى افو واقوم اوصله هنا كده، ادي الصفر وادي الايه قيمه الجهد اللي انا عايز احسبها احطها هنا كده عشان عايز اعرف قيمه الجهد هناك دي. تمام اهو، يبقى انا بقى اللي هيروح هنا يبقى مين؟ هيبقى قيمه الايه المقاومه بتاعتك ايه. بص بقى معايا هنا، انا هنا مش عايز احسب الار اكس خلاص، فبفصلها. بفصلها ازاي؟ بطلع دي فوق كده اخليها اوت، يعني كده لغيت الار اكس كده. مستخدم مين ايه؟ انا مستخدم المقاومه الكليه بس دي. تمام كده اهو. فانا هنا اعمل ايه؟ ده كده التغذيه بتاعته جاي اوريدي من هنا، الاي دي راح على المقاومه المتغيره بتاعتك ايه، ودي كده هناخد منها الايه البي بتاعتنا عشان ابقى باخد الايه الحسابات بتاعتي من الجهد اللي هنا اهو. ماشي كده وصلت التوصيله بتاعتي. هنعمل ايه بقى؟ هنقعد نغير هنا كده لحد ما نجيب جهد هنا 4 فولت، هو ده قيمه الستاندر فولت اللي انا اوريدي هبقى عارفه. ماشي كده اهي، لان كده اهي هطبق هنا كده ايه قيمه الجهد بتاعي اهو. هوريها لك برده هنا تبقى واضحه شويه أو. هنا هنا مثلا قال لك ايه، انت ممكن تظبطها على 1 فولت. تمام كده قيمه الجهد بتاعك، وتحسب انت قيمه الايه المقاومه، تضرب ايه 1000 على القيمه دي، 1000 دي اللي هي المقاومه الكليه بتاعتك اهي. ماشي كده. بص معايا كده، هنقعد نغير هنا لحد ما نخلي دي كده ايه نزودها. هي مش تيجي معايا هنا، انا مغذي بكام عشان نسيت، انا مغذي ب 5 فولت جراوند طرفين بتوعي. ماشي ده كده، خلينا بقى على المركز دول. ظبطت من هنا وخلاص. شوف قيمة المقاومة بقى اللي هتطلع معانا تبقى قد ايه اللي احنا هنعوض فيها. انا عايز احسب دي اللي هو دي الواحد فولت معايا اللي هو الستاند اللي هو مطبقه اهو. ماشي كده، والايه والالف اوريدي ايه قيمة المقاومة الكلية، فاضل لي مين بس اللي هي القيمة دي اللي هو الباقي الحته دي الار دي. ماشي كده اه. الستاندر هنا 1 ودي اللي انا عايز احسبها، ودي اللي هو الايه الالف بتاعتك عشان اجيب الفولت ده واقعد في القانون ده اللي هو هنا يعني. فبنقعد نغير في دي لحد ما تقدر كام؟ صفر زي ما عملنا قبل كده. ده لسه ار 4 لا ده سواك من الاف، ده كنت بس بظبط بيه حاجه. احنا هنشتغل على ده. ده الصفر متأكد بس من التوصيل هيكون مصرها غلط. ايوه اه ركز معايا هنا. ايوه جابت الايه الصفر معايا اهو. نيجي بقى نقرا القيمة هنا، هنلاقيها بكام؟ بصفر اهو و60. ايوه صفر و60، يعني انت لو جبت صفر بعد كده 60، يعني المقاومه بتاعتك هيبقى كام؟ 60 اوم. تمام؟ هي دي اللي انت هتعوض فيها 1000 على 60 في الواحد ايه فولت، هيديك قيمه الفولت بتاعتك. ماشي كده؟ اللي هو الايه اللي انت اوريدي مطبق بيه هنا كده. تمام؟ اهو واللي انت لو اصلا قستها، يعني انت مثلا لو حسبتها 1000 على 60 في 1 ايه؟ كيلو في 1 فولت هيطلع كام؟ شوف كده 1000 على 60 هتبقى بكام؟ اهو يعني اللي هو 100 على 6. تمام كده؟ الرقم اللي هيطلع هنا ده المفروض اللي هو الافو ده هو اللي يقيسه. يعني انت لو حطيت هنا كده المفروض الافو يقيس الجهد اللي هو ايه جاي هنا كده. ماشي كده، هو النسبة دي لو انت ايه غيرت هنا مثلا تاني ولا حاجة. هو حتى هو بيتقاس برضه معاك هنا، هو هنا بيغير معاك هنا. ماشي كده فاهم يا جماعة؟ فدي بس هي بوريك بس استخدام الروتسون بريدج. اهم حاجة بس تبقى عارف اللي هي ازاي تحسب الايه الار اكس بتاعتك، وهي ممكن تحسب لك قيمة المقاومة اللي هو الجهد المتغير يعني. فده ايه اللي هناخده النهارده اهو، اللي هو المقاومات دي وازاي نظبط الاوفست وازاي نعمل الويتسون بريدج. وبعد كده هنيجي بقى مره ناخد اللي هو ال في دي تي، وناخد برده الايه السنسورات الثانيه دي عشان نبقى خدنا الحاجات المهمه اللي على الكته دي. ماشي ماشي. وبرده هبقى اجيب لكم برده البروكسيمتي سنسور واوريكم العمل بتاعه. عارفه خلاص اه خلاص.